حنا راه تنخلصوا وتنمولوا شي مشاريع ما كنستعملوهمش، ما كنقيسوهمش كاع، ما تنشوفوهمش. مي انا راه ما عمرها خدمات ال train، ما عمرها ركبات في ال train. مي الاغلبية ديال الناس في الجنوب الشرقي في جهة درعة تافيلالت ما عمرهم ركبوا ال train. الاغلبية ديال الناس، ماشي غير امي وامك، ماشي غير العيالات والرجال، والاغلبيه ما عمرهم ركبوا في ال train. دابا هاد ال train هذا كيتمول من الفلوس ديال الدوله، كيدار المشروع بالفلوس ديال الدوله. والمشكل المكتب الوطني للسكك الحديدية تياخذ الدعم، مازال ما قادش على راسو. عباد الله، عرفتي الفلوس ديالنا اللي حتى حنا تنميزيو الضريبة والمسائل، دوك الواجبات كاع اللي تنديروهم، تيتخادوا منهم الفلوس وكيتعطاو كدعم للمكتب الوطني للسكك الحديدية. دابا هذا ماشي اقصاء، هذا ماشي تهميش. هذا الشيء علاش تنقولوا باللي حتى حنا يا عباد الله الا بغيتو نفرحوا معكم بشي حوايج، بغيتو نفرحوا معكم بال train وبال TGV وهاد الامور، حتى انا خصني نستعملو، تاني خصو يكون عندي التانا في الجنوب الشرقي في درعة تافيلالت. راه حشومه، وراه الناس ديال ازيلال هما تيخرجوا والمشكل عندهم train وعندهم الطريق في الجهة ديالهم. اتكلم، ما كنهضرش على الدواور وسميتو، ولكن حنا راه حتى في المجال الحضري وحتى في الرشيديه اللي هي ال centre ديالنا دابا، زعما هي عاصمة الجهه، ما فيهاش متر واحد ديال l'autoroute وما فيهاش متر واحد ديال السكه. والمشكل كانت السكة في الاستعمار. عباد الله، واش هذا ماشي تراجع؟ والمشكل تاع حنا تنخلصوا حتى حنا فلوسنا، عرفتي الضرائب ديالنا حتى هما تيتخادوا، والمناجم ديالنا وداك الشيء كاع اللي عندنا تيتخاد منهم الفلوس وكيتعطاو كدعم من الميزانية ديال الدوله، كيتعطاو للمكتب الوطني للسكك الحديدية. هذا غير مثال، هذا غير مثال، وقيس على ذلك المسارح، وقيس على ذلك السينمات، وقيس على ذلك الملاعب، وقيس على ذلك المدارس، وقيس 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 وقيس. وفي الأخير لا تنس ذكر الله.